يعايروش اخنوش وما يعايروش مدام اخنوش، مدام اخنوش وعزيز اخنوش. واش تقصد رئيس الحكومة؟ رئيس الحكومة. زيد. راه ناس مزيانين وطيبين، وشوفوا الحمد لله، ما تشوفوا انتم الغلاء ديال الاسلحة وداك الشيء، راه الغلاء راه عم جميع الاسعار في العالم، كاين هذا الغلاء هذا. كاينه عندك الحق، ناس مزيانين والله يعمرها دار. انا راني ما عرفتش هاد الناس هادو علاش كيشوفوا ديما غير النص الخاوي من الكاس، ما كيشوفوش النص العامر، ما عرفتش علاش هاد الناس هادو. ولكن دابا غادي نخليكم مع اهم انجاز، سمعتيني، مع اهم انجاز دارتو هاد الحكومة هادي، شوفوه معانا. عطاو نهار اللي جينا لهاد الحكومة ودخلنا ليها وخدنا ليها الرئاسة هذا، لقيناها ناشفة. ودابا في الاخير ديال الحكومة les barrages sont pleins، اراضي مسقيه والفلاحه كاينه. انا déjà غير هادي. قال لكم انا déjà غير هادي، زعما غير هادي، راه غير حشم يقول لكم يكفيني فخرا انني فاش قررت باش نسالي الرئاسة الحكومة ديالي بانني خليت لكم les barrages عامرين، الفلاحة دايرة ومحركه وهادي، وبحال لا تقول هما اللي كانوا كيعمروا دوك البراجات بالسطوله. وشو دابا اهم انجاز ديال هاد الحكومة هادي؟ اهم انجاز ديال هاد الحكومة هادي هانتوما شفتوه، عمروا لينا البراجات، وحتى مساكن داكشي اللي وقع في القصر الكبير حتى هما هذيك واقيلا غير شي سطل تكفح لهم، هذاك واقيلا غير شي سطل تكفح لهم. يا ودي وزعما والله الا لا قوة الهم كضحك اصاحبي. وبغيت غير نسولكم دابا هاد الشهادة اللي طاحتو الخير د مولانا ربي جاب علينا بخير ونعم علينا بالخيرات ديالو، هاد الشهادة اللي طاحات والبراجات عمرو والفلاحه موجودة كيف ما قال السيد رئيس الحكومة. بغيت غير باش نسولكم دابا هاد الشهادة واش نتوما اللي جبتوها؟ واش درتو contrat؟ استغفرت الله العظيم اعوذ بالله من الشيطان، درتو contrat باش يعطيكم الشتا ويعطيكم السحاب محمله بالمياه وهادي محمله بالامطار، ها واش درتو contrat ولا شنو؟ استغفرت الله العظيم. دابا حتى الشتا ولا انجاز حكومي يا سيدي. دابا من هنا للفوق غنبقاو نسمعوا بحال هاد الامور هادي عادية. ايوا خوتي خواتاتي كنا جالسين ما علينا ما بينا حتى كنشوفوها نايضه صباط ما بين القايد بينكي والشيخ بوشطابه. غير التذكيري فقط، هاد بوشطابه هادي راه كنيه ديال واحد العائلة راني كنعرفهم، ومن هاد المنبر كنوجه لهم تحية خاصة في خاطر تريكت بوشطابه ودوز. وفاش دخلنا باش نشوفوا هاد الشيء هذا شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو واحد كيقول له حرام لواحد يصلي موراك، الاخر عاوتاني كيقول له اللي مشى صوت على هاد الحزب هذا راه بحال دار خيانة الامانة، يعني هضره بحال هكا. ولكن اخوتي العزاز بغيت غير باش نسولكم شكون اللي عنده الحق وشكون اللي يكون غلط فهاد الشيء هذا اللي غادي تشوفوه دابا. ولكن قبل ما ندخلوا نشوفوا هاد الشيء هذا، حرك معاك ديك ال like، خلي معاك شي تعليق يكون زوين بحالك هكا، شي كيف ما كتشوف راسك في المراية واقف زوين هكا وانتك، خلي شي تعليق يكون بحالك هكا، ما فيها باس الا اشتركتي بالقناة وفعلتي زر الجرس باش هكا يبقى يوصلك كل جديد. ايوا خوتي العزاز ادفع عليا ديك البراكه ريب اللي ليها ليها بوشطابه هذاك سميتو، والله كون كنت انا ما نصلي موراه ولا صليت موراه، ياك ما وليتي شواف. كاين الشوافه كيديروا اللحية تاهم زيد، وما تتحشمش توقع في الاعراض ديال المسلمين، وحالتك حاله وريحتك خانزه. ولي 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 اش قال له؟ حالتك حاله وما فيها ما يتشاف. الشيخ بوشطابه انا نكون في بلاصتك نوض نجاوب على راسي، نوض سيدي جاوب حتى انت على راسك. بن كيران رجل فاشل، رجل اساء الى هذا الوطن واساء الى المغرب واساء الى مؤسسات اماره المؤمنين، راه فضحنا. الملك اتصل بي مع 3 الليل. كيف؟ يتكلم كثيرا قال لك ولا يقول شيئا. الملك اتصل بي، انا قلت له، قال لي يا سيدنا الله يا ودي راه اتصل بجميع رؤساء الحكومة والوزراء وكذا، حتى واحد ما طلع يقول انا يعني هذه يوظفها كانني انا قريب من الملك، غانتخبوا عليا راه انا هو بها. وفعلا هذه كلمة حق نقولوها، راه ما كانش شي رئيس حكومة كان قبل كيقول لك، كيخرج كيقول لك انا اتصل بيا سيدنا الله ينصرو راه عيط لي سيدنا، الا القايد بينكي هو اللي خرج كيقولها بحال لا تقول غير هو اللي كاين وصافي. هذه فعلا هذه كاينه، عندك الحق. زيد اسيدي، دافع على راسك اسيدي حتى نتايا. فبدون شك ان ما نبغيش نتكلم باسم القصر الملكي الشريف، ولكن هذا الرجل اساء الى هذا البلد ملكا وشعبا ومجتمعا واسره، وحدث ولا حرج. فاذا ان يسيء الي فما انا الا سوى نقطة في بحر ممن يسيء اليهم هذا الرجل. ايوا دابا خوتي العزاز، كيف ما سمعنا ليهم بجوج، القايد بينكي والشيخ بوشطابه، سمعنا ليهم بجوج. دابا في نظركم نتوما شكون اللي هضرتوا على الحق وشكون اللي كيخربق؟ دابا في نظركم نتوما شكون اللي كلامه موزون وشكون اللي كلامه ديال اش غادي نقول لكم؟ بغيت نقول لكم ديال السويقه، ولكن خفت الخضاره يمشيو يتقلقوا مني. يعني كلام سوقي، شكون اللي هضرتو كلام سوقيه؟ عافاكم اخوتي العزاز، ما تنساوش تجاوبوني على هذا السؤال هذا في التعاليق لتحت. ولكن دابا نشوف، كان قال الشيخ بوشطابه، كان قال اسيدي بانه فاشل والحكومة ديالو كان دازت فاشلة. واش فعلا كتشوفوا نتوما القايد بينكي بانه راه كان فاشل؟ رانا نشوفوا اسيدي في الحكومة ديالو شنو كان داير. بادرت الحكومة منذ تنصيبها، قلبيها قلبيها راه مقلوبة عندك، ومع حنا النية ديالنا ديما عوجه. قلبيها قلبيها راه مقلوبة عندك. وزيد عاوتاني هذيك ديال شنو هي اللي كان قال لهم، فاش قال لواحد شي نائبه برلمانية تما، كان قال لها راه ديالي اللي كبير عليك. حتى انا غنجاوبك، ديالي اللي كبير عليك، الله يهنيك. انا لله والدعم. هو راه كيقصد الحزب، سمعتي؟ هو راه كيقصد الحزب. ولكن راه حنا اللي نيتنا عوجه هكا، راه حنا اللي دايرين هكا. انا السي عزيز اخنوش يكون باغي يربح الانتخابات ديال 2021 ما عندي حتى مانع، لكن يقول لنا شكون هاد الشوافه اللي قالت ليه من دابا بلي غيربح 2021. شغل الشوافات والدقات الصحاح، راكم عارفين هاد الشيء هذا. والله يدير تاوي ديال الخير. الهضرة ديالو بحال تقول قريبه للمواطن، فهمتيها؟ كيفهموها جميع طبقات المجتمع، كيفهموا الهضرة ديالو، ماشي بحال شي وحدين كيبقاو يقولوا بزاف د الهضرة وما كنفهموا منهم حتى وزه. يلا سيدي زيد زيد نشوفوا عاوتاني شي حوايج اخرين. نمشي نصلي الجمعة كيمشيو معايا ثلاثة الناس مسلحين. علاش؟ على المشماش اللي طابو ما حلاش، حيت انا عبد الاله بن كيران، بغيتي نولي المهداوي ولا؟ هادي فتقيه، هادي فتقيه حشاها للصحافي. اولا الرد السريع فاش قال له علاش، قال له على المشماش اللي طابو ما حلاش، هادي فتقيه بعد، هادي غير بوحدها راه فتقيه، هذا الرد السريع. وموراها قال له واش بغيتيني نولي المهداوي؟ يعني راه انا هافين وبغيتيني نولي هافين. بعد الفتقيات ما تخممش، ما تخممش يا سيدي على الفتقيات. وكاملين دابا كنعرفوا راه فاتح ما يخرج كيقول لهم الا وليت رئيس حكومة اول حاجة غادي نديرها غنحيد لكم الساعة الاضافية، نشوفوها بعدا هي الاولى عاد نرجعوا نرياكتاو عليها. هذيك حنا قلنا صافي الساعة الاضافية ملي غنوصلوا ان شاء الله الرحمن الرحيم الى تراسنا الحكومة اول قرار غنتخذوه غنردوا الساعة الحقيقية. غير للتذكير فقط ان الساعة الاضافية راه الحزب ديالهم وراه في الحكومة ديالو فين دارت الساعة الاضافية، وإلا مشيتي حتى خرجتي وقلتي له بان لا راه الساعة الاضافية راكم نتوما اللي درتوها وهذه، واش غادي نقول لك هذيك الساعة تتولي شي حاجة اخرى. هذا الشيء صافي كملنا الهضرة على الساعة الاضافية، واش ما تسمعيش؟ نتوما اللي درتوها سي الكيران، نتوما اللي درتوها، نتوما اللي درتوها وتحيدوها. ايوا صافي راه حنا دوينا في هذا الشيء، واش انت ما كتسمعيش؟ لحقاش قالت له نتوما اللي درتوها. والله اخوتي لا راني مريض في الحساسية ديال الربيع، الله يجيب الشفاء للجميع. والله الا لا مريض وجاي كنصور لكم هاد الحلقة هادي. ونزيدكم حاجة اخرى بان راه الحزب ديالو والحكومة ديالو هي اللي رفعت الدعم على المحروقات باش وصل لهذا الشيء هذا كاع كاملة، وال transport غلا وكل شيء غلا، راه هما السبب فيه. ولكن حنا دابا غادي نشوفوا شنو السبب اللي خلاه باش يرفع الدعم على المحروقات، حنا غادي نشوفوا السبب. كان ما حيدش الدعم ديال المقصه، انت يعجبك الحال دابا انا كرئيس ديال الحكومة ولا وزير ديال المالية، واحد الانسان عنده واحد الطوموبيله بورش ولا هذا كتاكل واحد 20 ولا 30 لتر ديال l'essence باش تمشي من هنا للدار البيضاء، فهمتيني؟ ولا نعطيه 200 درهم انا باش يكون غادي، ونعطيه 200 درهم باش يكون راجع. على اساس المغاربة كاملين عندهم بورش، سمعتيني؟ على اساس المغاربة كامل، يا ربي يا ربي من فمك ربي المغاربة كاملين يوليو يمشيو بالبورش يا ربي. واخا هاد الحلمة هادي ماشي غير صعيب باش تحقق، من سابع المستحيلات باش تحقق هاد الحلمة هادي. دابا هو بانوا له غير الناس ديال البورش، وفاش غادي يولي يتجادل معاه الصحفي ويقول له لا راه ماشي ما تاخذش نتايا البورش وهذه، شوف كيفاش ينفعل عليه. ما تناقشنيش انت هضرتي سولتي، خصك تسمع فقط دابا. لا اسمح لي، لا انا كنقول لك ما يمكنش. لا اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي الاخ. اسكت، فاش نكون كنهضر معاك تعلم تسكت، راه كيهضر معاك السيد رئيس الحكومة الله يخليك. ماشي دابا هو فاش قال له الانعكاسات ديال الزيادات المحروقات، قال له راه خلفات واحد الانعكاسات سلبية على المواطن، على المعيشة ديال المواطن والغلاء وكذا وهذه. لا اسكت، ما عندكش الحق تقول هادشي. واخا سيدي هاد القضية ديال مول البورش اسيدي ما قنعاتناش، ما تربطناش. شوف شي حاجة اخرى قولها. شوف، انا حيدت الدعم اللي كان كيمشي للموزعين ديال l'essence وديال المازوت وديال الفيول، كيجيبوا الوراق بحال هادي، شتي هادي، كيجيبوا الوراق وكاتبين فيها باللي شرينا بقده وقده وبعنا بقده وقده، خسرنا قده وقده، عطيوها لينا. زيد. شكون هذا اللي عارفك بشحال شريتي وفين شريتي؟ في اعالي البحار، وتميتي داخل ليا بورقه ما عرفتها واش صحيحه ولا مزوره. قلت انا ما ينفعني مع هذا الشيء غير نقضي على باباه. مشيتي نتايا للحاجة السهلة، هي تحيد ترفع الدعم على المحروقات، ونسيتي بانه راه كان خصك دير تعين واحد اللجنة اللي تتبع لك هذوك الاوراق منين كيجيو، ولا هذاك المازوت ولا هذاك l'essence ولا هذاك الفيول منين كيجي، وبشحال كيتشرى وبشحال كيتباع للمواطن وبشحال كيخسروا هاد الشركات ديال التوزيع. المهم هاد الهضرة هذا الهرطقات هذه اللي كنتي قلتي لينا، نسيتي اللجنة ما ديرهاش، ولكن مش هذه هي الحاجة السهلة، نرفعوا الدعم على المحروقات وخليهم منهم للشعب. واعرة هاد القضية. دابا غير في كل زيادة، في كل زيادة ديال المحروقات الشعب ها شنو كيقول فيه؟ في كل زيادة ديال ثمن المحروقات في المغرب المغاربة كيدعيو على هذا الشخص هذا. كلشي كيدعي عليك، ماشي كيدعي معاك، كيدعي عليك. واش باقي عندك شي ما تضيف؟ انا اللي زدت عليكم في l'essence والمازوت، يلا نوضوا ضربوني المطيشه اللي عندكم. والله كوما كان فيها فصل والقانون راك عارف. ماشي انا حتى تشوف هاد عباد الله، الملايين د عباد الله تشوف مطيشه في يديهم، ولكن اش غادي دير؟ هادشي اللي عط الله فيها قانون وفيها فصل. ودابا بيني وبينكم غير باش نتفكروا واحد الحاجة راه كان قالها شحال هادي. انا حيدت هذاك الشيء، ويا ليتني حيدت داك الشيء ديال البوطه وحيدت داك الشيء ديال السكر وديال الطحين. انا كندم دابا على هذاك الشيء، لان ها انتم سمعتوا هو ندم، قال لك ندم حيت ما رفعش الدعم على الدقيق والسكر والبوطه وداك الشيء، ندم قال لك حيت ما دابا دخلت عليك بالله حيت خرجتي كتقول الا ولينا رئيس حكومة اول حاجة نديرها الساعة الاضافية غادي نحيدوها. دابا بغيت واش الهم الوحيد دابا اللي عند المواطن المغربي، وانا واحد من هاد المواطنين المغاربة، الهم الوحيد اللي عندنا واش هي الساعة الاضافية ولا غلاء المعيشة؟ الشيء اللي بغيت نعرفه غلاء المحروقات ولا شي. غلاء المحروقات راه هو المحور، وفايت قلتها في فيديو سابق قديم شحال هادي، الشيء المحروقات راه هو l'axe ديال المعيشة ديال المواطن المغربي. الا ترفعات المحروقات تزاد فيهم، اذا automatiquement المعيشة كاملة غادي تطلع. فهمتي؟ هذه راها باينة هذه، لحقاش المحروقات فباش غادي تجيب الخضرة ولا غادي تجيب المواد الغذائية من بلاصة، من مدينة لمدينة ولا من منطقة فلاحية لداخل المدن لداخل، راه خص transport باش كيمشي بالدعاء، كيمشي بالطاقة الشمسية، باش كيمشي راه كيمشي بالمحروقات. ماشي راه يعني المحروقات راه هي اساس ديال الغلاء ديال المعيشة. كيفاش غادي دير معاه دابا؟ هو بلاص ما يجي يناقش هذا الموضوع ديال الغلاء ديال الاسعار وهذه، مشى كيقول لك لا نحيدو الساعة الاضافية. واش دابا الساعة الاضافية هي الهم الوحيد دابا اللي بقى للمواطن المغربي؟ وإلا كانت الساعة الاضافية هي الهم الوحيد اللي بقى لكم، خليوها ليا في التعاليق لتحت، الله يرحم الوالدين. السيد وزير الداخلية، هاد المراة هادي شوف الحالة ديالها كي دايرة، فهمتينا ولا لا؟ عطيتي 10000 ريال واحد المدة وليتي وحيدتيوها ليها، واش ما كتحشموش؟ والقايد بينك، واش ماشي حشومه هادشي هذا اللي كدير؟ واش كتدافع دابا انت على هذيك المراة خارج قبه البرلمان؟ واش الحزب ديالكم ما كاينش في البرلمان، ما كاينش في هذه الحكومة هذه، ما كاينش مع المعارضة؟ وما ما تردناش. دخل اسيدي لقبة البرلمان اسيدي وحيح وعربط عليهم تما اسيدي. والله الا لا بحال هذوك اللي كيطلقوا اللايفات في التيك توك وكتطلع معاه شي مراه كبيره ما عندهاش، وكيبقى يقول للمحسنين ها هي تعاونوا معاها، صيفطوا ليها سبع، صيفطوا ليها هذه، وكيتعاونوا مع الناس فعلا. والله الا قلت لكم راني مريض وجاي نصور معاكم، وفعلا كيتعاونوا مع الناس. وهذه دير السي القايد بينكي حتى انت فتح واحد القناه في التيك توك ودير هاد القضيه هادي راه خدامه. كما كتشوفوا دابا كاين الارمله كتشد 2 دراهم، 40 ريال كتشد ارمله عسكري. واللي قال شي حاجه انا مصور ومستعد باش نجيب لكم هاد الارمله حتى تشوفوها. ها انتم شفتوا هو اللي قالها. يلا القايد بينكي، اش بان لك تضرب معنا في هذا ال bricole هذا؟ يلا ها سير قلب على الارمله اللي كتشد 2 دراهم وقول لهم واش ما كتحشموش؟ يلا زعما والله الا لا فاش دخلت باش كنقلب على هذا الفيديو هذا ديال ارمله كتشد 2 دراهم، والله الا لا لقيت بزاف ديال الفيديوهات بزاف. كاين اللي كتشد 20 درهم، كاين اللي كتشد 22 درهم، كاين اللي كتشد 55 درهم. والله الا لا لقيت بزاف، ولكن اش غادي دير؟ ها هما سيدي، يلا دوز دافع عليهم، دخل سيدي لقبة البرلمان تما وعربط عليهم تما يلا. ودابا خوتي خواتاتي نخليكم مع النسب ديال القايد بينكي. باش قلنا لكم باللي هذا بن راه من جماعة المنافقين والكلاب الضالة ديال الانتخابات. ها هو جدو من جهة مو كان هو سعد بن عبادة. راه مفتاحة بنت دريس الشامي الخزرجي، ينتهي نسبها إلى صحابي جليل من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قلبك عامر بالإيمان. وهو سعد بن عبادة الذي كان مرشحا أن يخلف رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتنافسه هو أبو بكر، وطلعت القضية لأبو بكر، والجد ديالي حنا راسو مشى للشام. حتى الخلفاء الراشدين كانت عندهم بحال هذا الشكل هذا ديال الانتخابات والمنافسين. والله سيدي الاول خطره كنسمع هذه، والله سيدي الاول خطره. واش هما كانت عندهم بحال هكا شكل الانتخابات وهذه ولا كيفاش؟ اول خطره خوتي كنسمعها، ولكن غير بيني وبينكم راه النسب عارق. الا بغيتي تقول القايد بينكي، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بلا ما نقولها. ايوا القايد بينكي، عندك شي ما تضيف ولا صافي نسدو هاد ال dossier هذا؟ انا اللي زدت عليكم في l'essence والمازوت، يلا نوضوا ضربوني المطيشه اللي عندكم. صافي فهمناها، سد عليا هاد ال dossier هذا سيدي، ندوزو نشوفو حاجه اخرى. في تصريح صادم الامين العام للاتحاد المغربي للشغل ميلود مخارق كيقول لهم بان راه الحد الادنى للاجور السميك وفي ظل هاد الموجة الغلاء الحاليه راه ما كيكفيش العيش غير 5 ايام في المغرب. ايوا الحمد لله، البركه ديال سيدي ربي العالمين راه ما كتخطاش، الحمد لله. ولكن بيني وبينكم اجيو معنا نشوفوا الناس اللي كيتخلصوا بالسميك، اجي نشوفوهم كيفاش كيديروا يفرقوا هذيك السميك ديالهم. كنتخلص انا بمليار، راه كتخلصها بالسميك. خلصت اليوم، ها هي شنو دابا؟ المدرسه تاع الدراري ها هي 400. كيقراو في العموم ولكن راه عندهم السوايع. ها هي 400 درهم ديالهم اسلام زاد. الويفي. ها الويفي 250 درهم ديالو، ها هي. والسميك وداير الويفي، وانا على الشيطان، على الشيطان، الله يهديك. لا سيدي راني غير كنضحك، من حقو سيدي حتى هو يفوج على راسو شويه، من حقو حتى هو يعيش كيف ما بغا هو. ما الضو هي 320 درهم ديالو، ها هي. الكرا. ها الكرا، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، 24 ريال تاع الكرا، ها هي. الشهر، الصيد ديال الشهر. ها الصيد الشهر بقات 60 درهم. ها ويلي مهمتي هاد. وها انتم، ها هي مشات له 60 درهم. واش 60 درهم واش غادي يعيشوا بها 5 ايام؟ دابا في نظركم 60 درهم كتعيش 5 ايام هنايا في المغرب في هاد موجة الغلاء هذه اللي كنعيشوها دابا؟ ولكن اش غادي نقول لكم، القناعة كنز لا يفنى، 60 درهم راه الخير والبركة. واش غادي نقول لكم، وتنزو غير هما، حنا ما تنزوش شويه. ايوا خوتي خواتاتي، الى هنا وصلنا لنهايه ديال هذا الفيديو هذا الزوين والرائع. الا كنتي اول خطره كتشوف هذه القناه هذه وعجبتك غير شي حاجه صغيره، ما تنساش الضغط على زر الاعجاب وزر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. كان معكم خوكم وحبيبكم محمد ابو اياد، والى فيديو اخر ان شاء الله.